هو ده بقى برجستا؟ ايه يا عم كل الديكورات دي؟ ده شكله غالي. يلا بينا نمشي. استنى. مين انا؟ ايوه يا فندم، رايح فين؟ انا كنت بدور على حد ما اعرفوش. نعم؟ اقصد حد اعرفه. لا شكلك كنت داخل تطلب اكل. ها؟ اكل؟ ايوه يا فندم، اتفضل معايا. اتفضل معاك. ماشي. استر يا رب. انا مش فاهم اي حاجه من المنيو ده. هو حضرتك عايز ايه؟ اما انا عايز امشي. نعم؟ اقصد ان انا عايز اكل برجر وخلاص يا عم. هو انا لازم ابقى عامل دكتوراه في الصوصات علشان اكل برجر؟ طيب طلبك عندي. طب ما تجيب يا فندم. يا عم بهزر. ها ايه هو؟ زيتو. طيب فين الريموت؟ ريموت ايه يا فندم؟ مش بتقول زيتو؟ التانية ام بي سي 2 يا فندم. زيتو ده سندوتشين برجر من اختيارك، بيف او تشيكن، ومعاهم الاتنين بطاطس بتاعتهم، وزي ما حضرتك تحب، بجبنه او من غير، سبايسي او عادي، يعني الموضوع بسيط خالص. لا يا راجل، وبكام بقى؟ ب 160 جنيه بس يا فندم، وكمان معاهم البطاطس ما تنساش. 160؟ ده انا على كده هحتاج 12 واحد علشان اشبع. لا يا فندم، ده العيش هوم ميد وحجمه كويس قوي وهيعجبك. يعني زيتون وطلع برجر؟ لا يا فندم، طلعوا اتنين. ماشي هات نشوف. شكرا. واو. واو. هو ايه ده يا جدعان؟ ما بيخلص. لو سمحت، هو الزيتون ده ما بيخلص؟ ده عايز جيش معايا بصراحه، انا مش قادر. معلش ممكن تلفولي؟ مش قلت لك زيتون سندوتشين برجر الاتنين